السلام عليكم، ألف مرحبا. المطبخ الصحي مع نعيمة. اليوم غنقدم لكم مقبلات. نرجع بكم للزمن الجميل، الزمن ديال المقبلات ديالنا القدام. زليفات ديال الخيزو وعصير البرتقال، وزليفات ديال البربا وعصير البرتقال. الجزر ديالنا كنحكو في هاد الحكاكه الرقيقه. انا فضلت نديرو في هاد الحكاكه الرقيقه باش كيطلق داك الماء ديالو. البربه، البيتخاف، الشمندر حتى هي كنحكوها في الحكاكه الرقيقه. الفقوس كنحكوه حتى في الحكاكه الرقيقه بنفس الطريقه. والحمد لله الان الخضر موسميه موجوده، وانا دائما كنخدم بالخضر اللي عندي في الموسم. الخيار حتى هو بنفس الطريقه بحال اللي قلت، الحكاكه الرقيقه. طبعا الا كان فيه الزريعه كبيره ولا حنا كنختاروا غير داك الخيار الصغيور اللي طري. نحتاجو العصير البرتقال. انا راني من قبل دايره الخيزو والبربه، دايره لهم عصير البرتقال، بغيتي باش نوريكم. السلطه ديالي دايره فيها الملفوف، الكرنب مقطعه رقيق، وخيزو ديالنا والبربه محكاهم ومزيناهم طريفات ديال المطيشه صغيره، طوماط سوريز، ونفرشها لهم ورقه الخس. كنحاولوا نعتمدوا على الالوان باش نشهيو وليداتنا وياكلوهم بشهيه. نحتاجوا القرفه والزعتر والبزار ومليحه، زيت الزيتون، عصير الحامض وماء الزهر، وشويه المعدنوس مقطع، وعندنا 2 برتقالات مقطعين دوائر، ومفرشه لهم ورقات ديال الخس. زليفات ديال الخيزو غنديروا لهم عصير البرتقال. انا من قبل راني دايره لهم عصير البرتقال، بغيتي باش نوريكم باش تشوفوا معايا. وغادي نزينوهم بشويه ديال القرفه طبعا مغسوله ومطحونه ومغربله مزيان. القرفه وعصير البرتقال كيتواتاو مزيان مع البربه ولا مع الجزر ديالنا محكوك مع خيزو. الفقوس ديالنا انا زينته بشويه ديال الزعتر مطحون. اللي بغا يدير له حتى اكليل الجبل ازير راه مزيان، كيجي زوين، كيجي رائع. الخيار ديالنا غادي نزينو بشويه، ندير له النكهه ديال ماء الزهر وشويه القرفه. واللي بغا دير الخيار دير له الزعتر، والفقوس دير له اكليل الجبل ازير. راهم بحال اللي قلت لكم مذاق ودواء مزيانين للحرقه. ملي كتكون عندنا الحرقه كناخذوهم باش يفشوا لنا المعده ديالنا. بالنسبه للسلطه ديالنا انا وجدت لها التخليله ديالها من قبل، راني دايراها، بغيت دابا باش نشارك معكم طريقه كيفاش كنديروا التخليله. شويه البزار، شويه الملحه، 2 معالق ديال زيت الزيتون، 2 معالق عصير الحامض، وشويه الملحه وشويه البزار. كنضربوهم شويه باش يمتزجوا، وكنديروهم فوق الخضر ديالنا، وكنزوقوهم برشيشه ديال المعدنوس باش نديرو شويه اللون الاخضر للسلطه ديالنا. والعين راه كتاكل قبل الفم. باش كنزينو الموائد ديالنا ونخليو وليداتنا يتشهاو كياكلوا هاد السلطات بشهيه. باش كنحببوا وليداتنا في الخضر اللي ما كياكلوهاش، كنقدموها لهم بطريقه جميله باش ياكلوها.
الدوائر ديال البرتقال ديالنا نزينوهم بشويه القرفه، بحال اللي قلت القرفه كتوات مزيان مع البرتقال. اللي بغى يزيد سنيده يضيفها، انا كنفضل دائما نتذوقوا لكل فاكهه ولا كل خضره بالمذاق ديالها، ما نخليوش البهارات ولا المنسمات يغلبوا لنا على الخضار. كنخليو كل خضره وكل فاكهه تبقى في المذاق ديالها. ما تنساوش الا عجبكم وعجبوكم هاد المقبلات ديروا لي اعجاب وتضغطوا على جرس الاشتراك. ومرحبا بكم، كنقدم لكم هاد المقبلات تاكلوهم بالصحه والراحه، والصيف كيبغي بحال هاد المقبلات باردين.